اليوم جبت لكم وصفه ال Pocky Sticks ولا les bâtonnets de chocolat، يجو croquants و bien parfumés بذوق الشوكولا، سهلة وبنينه وتخرج لكم كمية كبيره، وفكره تاني لاصحاب المشاريع. ندير 200 غرام زبدة ولا مارغرين تكون طريه، نزيد عليها 4 مغارف كبار زيت، زوج حبات بيض، كاس سكر قيس 120 غرام، رشه ملح، paquet la vanille ولا مغرفه صغيره، وناخذ حبه تشينا ولا حبه قارص ونرابي le zeste تاعها كامل، ومن بعد نخلط كلش بال fouet. كي نكمل نزيد الفرينه، درت 3 كيسان وربع قيس 420 غرام. كي تتلم العجينة نغلفها بال papier film ونخليها ترتاح 10 دقائق. نحل العجينة على ال papier cuisson على سمك 5 ملم ونقطع بالموس العجينة الزايدة في les rebords. نبدا نشكل في les biscuits ونحكم الموس ونحسب 1 سنتيمتر ونحطو كامل فوق العجينة ونقسمها بهذه الطريقة باش ما تتشققش العجينة وتبقى lisse. كي نكمل نزيد نقسمها في الوسط، نرفدها غير بشوية ونحطها في سنيوه ونعاود نجوز بالموس juste باش ما يلصقوش. نحطهم يطيبوا 12 حتى ل 15 دقيقة في ال four كنت شعلتهم قبل من الفوق ومن التحت على 180 درجه. كي يطيبوا نزيد نجوز بالموس وهما سخونين باش نتاكد انهم ما لصقوش. نجوزو le glaçage، ناخذ la pâte à glacer noire المرجان ندوبها au bain-marie ومن بعد نبدا نغمس في les barres de biscuits بهذه الطريقة ونخليهم يتجمدوا على ال papier cuisson. زدت خديت la pâte à glacer noire Rocher المرجان، دوبتها ونبدا نغلاسي بها. نحط le bâtonnet de biscuit فوق le bol ونفرغ le glaçage من الفوق باش les morceaux de noisettes يشدوا وما يسيحوش. وهذا هو الشكل النهائي تاعهم، يجوا بزاف بنان، croquants و parfumés ب le zeste d'orange وذوق الشوكولا.